السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة الشعراء آية number 192. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. على قلبك لتكون من المنذرين. على قلبك لتكون من المنذرين. من المنذرين. من المنذرين. بلسان عربي مبين. بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. أولم يكن لهم آية أن يعلمه. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. फिर से ولو نزلناه على بعض الأعجمين. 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 فقرأه عليهم ما كانوا به
كذلك سلكناه في